مرحبا متابعين عيادة اونو التابع لمركز بسام. اليوم عندنا جلسة حقن البوتوكس. مثل ما تشوفون هنا الحالة عندي عندها تجاعيد بارزة بمنطقة الجبين، حنفتح لها زوايا العين. الحقن حيكون كلش بسيط بدون تغيير اي ملامح بالوجه. انتظروا النتيجة بعد ما حنفتح لها التخدير الموضعي ونحقن. متابعينا كملنا جلسة الحقن، وبعد 24 ساعة من الحقن ضروري الالتزام بالتعليمات، عدم الانحناء، عدم مسك الأشياء الثقيلة، النوم يكون بشكل مستقيم، مو جانبي، وعدم ممارسة الرياضة، وهاي المنطقة لا تمسيها ولا تغسليها، تلتزمين لمدة 24 ساعة. بعد ال 24 ساعة تكون الحياة طبيعية ترجع، والنتيجة تبين إن شاء الله بعد أسبوع إلى 10 أيام. هواي تجينا أسئلة عن حقن البوتوكس مرتبطة بعمر معين، طبعا ما له دخل بالعمر، يعني بعض البنات يجونا عشرينات نحقنهم بوتوكس، ومن الثلاثينات ما تحتاج حقن. فالبوتوكس يعتمد على عضلات الوجه، يعني اكو ناس تحتاجه واكو ناس ما تحتاجه وما بيه اضرار جانبية، بس يعني الحامل احنا نتجنب لها حقن البوتوكس.